احسن افتتاح في العالم، احسن افتتاح في التاريخ ديال كاس افريقيا هو هذا، surtout بالزليج المغربي. ضد في هذوك الناس اللي كيشكوك في التمغربية ديالك، وفين ما تنوض دير شي فيديو زوين وتدوي على المغرب بالزوين، وكتبغي ديما المغرب يكون بخير ومزيان وهذاك، كيردوك زلايجي، كيقول لك نتايا زلايجي. واشنو دابا زلايجيه نتوما ولا ماشي زلايجيه؟ ها ولا ماشي زلايجيه؟ راكم ماشي مغاربه، ما كتفتخروش بالتراث ديالكم. انا زلايجي اخويا، انا اكبر زلايجي، وهادشي كيحمقني، مزلج ديال بصح زلايجي، وكنفتخر ببلادي وكنفتخر بالتراث ديال بلادي. وشوفوه، وديما مغرب ولا عزاء للحاقدين، ومع بلادنا وكنموتوا على بلادنا، والفتنة اللي بغيتو والصداع اللي بغيتو والله لا لقيتوه، مع بلادنا ومع ملكنا. الله يحفظ بلادنا، الله يحفظ ملكنا، الى ان يرث الله الارض وما فيها. هذه مزيانه، هذه عجباتكم. ديما مغرب، ديما مغرب، والله يحفظ ديك البلاد، والله يجعلها ارض السلم والسلام، والله يحفظ والدينا ووالدين المسلمين كاملين اللي عايشين في ديك الارض. ديما مغرب. يلا انا زلايجي.